السلام عليكم ومرحبا بكم في قناة طبخ داليا. اليوم جيتكم بواحد الوصفة خفيفة بنينة ويحبوها الكبار والصغار. الكثير منكم يعرفوها واللي هي فطاير السلق ولا محاجب السلق، ولكن هذه الخطرة جيتكم بشكل جديد وينفخس مفرمجة بإمكانيات اقتصادية جدا. إذا قبل ما نبداو الوصفة ما تنساوش اللايك والجرس. هذه الوصفة نبداوها طبعا تحضير العجينة. أنا حنستعمل كما العادة والعوايد الكاس تاع 250 مليلتر، الكاس تاع 4 لتر اللي عودتكم عليه. راح نستعمل 3 كيسان تاع فارينة، 3 كيسان كبار تاع فارينة. نضيف لهم طبعا الماء، ولكن دايما نذوبوا هذيك الملعقه الصغيره تاع الملح داخل الماء، لانه اذا ما دابش الملح راح يقطع لكم العجينه فيما بعد. دايما ذوبوا الملح تاعكم. هكذا نضيفوا الماء بالعقل ونخلطوا بالملعقه، وكل فارينه شحال تشرب. كيما انا نعطيكم هكذا العبر ديالي حوالي كاس وربع تاع ماء. نخلطوا كما قلت لكم بالملعقه. غنشوف هذيك العجينه تاعي تلمت، نطمها بيديا ونعجنها هنا. مع الاول تكون تتلاصق شويه، نحطوها فوق البلون دو طرافاي يجيكم العجين ساهل، واستعملوا هذه الحركه تجيكم ساهله في العجين. اذا نعجنوها حوالي 5 دقائق، نتحصلوا على عجينه اللي تكون طريه هكذا. شوفوا هنايا عجينه طريه وملساء، تولي ملساء في 5 دقائق يكفوا كما كنتوا تشوفوا. هنا نقطعها كريات، وهنا راني قطعتها على 8 قطع. المبتدئات اللي يخافوا شويه من العجين يقدروا يروحوا حتى 10 قطع 12 قطعه باش تجيهم الحبه صغيره، واللي موالفين بالمحاجب 8 قطع يجوكم كبار. اذا كما راكم تشوفوا قطعنا العجينه ومن بعد نكوروها كيما المحاجب ولا المعارك. اذا هكذا نكوروها ونحطوها فوق السنيوه اللي نكونوا ديجا دهناها بالزيت. وما تنساوش تدهنوا طبعا العجينه باش ما تيبسش وتجيكم سهله في الحلان ديالها. اذا هاي ليك نكمل الكريات تاوعي كامل ونغطيهم كيس بلاستيكي ونخليهم طبعا بعد ما ندهنهم بالزيت. نغطيهم بالكيس بلاستيكي ونخليهم يرتاحوا. في هذا الاثناء نروح نحضر لافارس ديالي. اذا راني قطعت حبه كبيره تاع بصل، قطعتها رقيق وحطيتها تتقلى مع شويه زيت طبعا، وما تنسوش الملح. بعد هذا كي نشوفوا هذاك البصل دبال، نضيفوا له ربطه سلق اللي كنت ديجا غسلتها طبعا، قطعتها غسلتها مليح وغليتها، وبعدها عصرتها مليح وزدت عاود قطعتها بالسكين باش تجيك هذيك السلق يجيك رقيق، ما يقطعلكش الورقه تاع الفطاير كي تكوني طيبي فيها. نخلطوا طبعا السلق مع البصل باش يتشرب النكهه تاع البصل، وندنوا هذيك لافارس للطرف باش نحضروا بيشاميل اللي تكون عاقده. هذا هو السر تاع التفرميج، بيشاميل بسيطه سهله. اذا نحطوا ملعقه تاع زبده كبيره نخلوها تذوب، نضيفوا لها ملعقه كبيره تاع فارينه، نقلوا مليح الفارينه باش ما تجيكمش البنه تاع الفارينه في لابيشاميل كيما راكم تشوفوا هكذا. ونضيفوا الحليب غير بالعقل، كيما راني ضفت كاس تاع حليب كبير. هاي ليك نحرك غير بالعقل حتى نحسوا باللي هذيك لا بيشاميل عقادت. كي تعقاد لكم وطيب نضيفوا لها 2 مثلثات تاع جبن وطبعا فلفل اسود. نحركوا مليح المقادير كيما راكم تشوفوا، نحركوا هذاك السلق مع لا بيشاميل. شوفوا لي هاد لافاس تجيكم بنينه صدقوني رائعه هايله. بعد ما تبرد مليح
نحركوها باش تولي كريموز وما تقطع لكمش العجين. راني ناكد عليكم لازم تكون بارده باش ما تقطعش لاباط. وهنايا نحلو الورقه تاعنا تاع المعارك كيما المعارك، هاي ليك نحلوها بيدينا مع الاول، ومن بعد نبداو نجبدوا العجينه من الاطراف غير بالعقل، سورتو المبتدئات غير بالعقل تجبدي في الاطراف، تجبدي ساير داير كيما راكم تشوفوا. اذا تقطعت لكم شويه معليش باسكو راح نطويوها. اذا كي نكملوا نجبدوها مليح نزيدوا ندوروا على الاطراف ونحلوهم مليح باش ما يقعدوش الاطراف خشان. هاي ليك بعد هذا نطووها على 2 كيما راكم تشوفوا. نسويو الشكل تاعها باش يكون نصف دائري، ونحطوا لافاخس تاعنا في الوسط على شكل مثلث كيما راكم تشوفوا. نمشيو مليح لافاخس نديروا الشكل اللي رانا حابينه. هاي ليك نديروا مثلث كيما راكم تشوفوا، ونبداو نطويو العجينه تاعنا. نبداو نطويو طيه صغيره من التحت، ومن بعد نطويو الجنب الاول، وبعدها الجنب الثاني نتحصلوا على هذا المثلث. يعني سهله مهله. ومن بعد نرفدوا هذيك الفطاير، هذوك الفطاير شوفوا ساهلين. واللي مبتدئات اللي ما يعرفوش يقدروا يديروا هذيك العفسه تاع بابي كويسون من التحت باش تجيهم سهله كي يحطوها طيب. اذا هنا نطيبوها فوق مقله اللي نكونوا رشيناها بشويه زيت، ولا من الافضل طاجين طبعا يجيكم سهل اكثر واكثر. اذا هاي ليك نحطوها طيب من جهه كيما نطيبوا المحاجب، غير نشوفوها طابت من الجهه الاولى نقلبوها الجهه الثانيه. شوفوا لي هذاك اللون شحال شباب، اللون تاعها رائع والبنه تاعها اروع. ومنين داك نقلبوها ندوروها بيدينا باش طيب بطريقه متساويه من كل الاطراف كيما راكم تشوفوا. هاي ليك بعد ما طابت نأكد لكم هاد الوصفه راح تعجبكم بزاف، بنينه بنينه بنينه. راح ندير لكم مشكل مع ولادكم لانه اشاك فوا يولوا يطلبوها. ان شاء الله تجربوا هاد الوصفه وتعجبكم، وخلونا تعليق شباب من تحت. وش نقول لكم، نتلاقاو في وصفه جديده مع طبخ داليا. سلام.